المتابعين ديالنا من داخل وخارج ارض الوطن. يمكن هاد الدار هادي ما غاديش تكون غريبه عليكم. هانتوما عندكم الحق، هذه الدار ديال خالتي ميلوده. اليوم جينا ان شاء الله باش غادي نبدلوا ليها القفل ديال الباب ديالها، باش نديروا لها قفل اخر جديد. هو اللي يمكن ما يجيكمش مزيان، شفتوه؟ غنبدلوا لها القفل هذا، وفي نفس الوقت ان شاء الله غادي يبدلوا لها هاد المقاسات هادو، يتبدلوا كاملين مع البريز. هانتوما يبدلوا لها هاد الشيء كامل، هادو كاملين غادي يتبدلوا ليها، غيتحيدوا ونديروا ليها قفوله اخرين جداد ان شاء الله، قفل جديد. وهاد الكيسات نبدلوهم لان بعض المشترين طلبوا منا باش يتبدلوا هاد الشيء. ان شاء الله غادي نبدلوا لها اليوم ان شاء الله. داكشي باش قلت نشارك معكم باش تشوفوا بعينيكم ان شاء الله غادي نبدلوا لها هاد الشيء. وخليكم معايا دابا ان شاء الله. انا غادي نخرج باش نمشيو يعني للدروكري ونشري المسائل، نشري القفل ونشري هاد السوارت هادو اللي خاصين، ونجيو ان شاء الله ونعاودو نتلاقاو. وكما تلاحظوا المشاهدين ديالنا، هانتوما البريزات شنو هم النقيصات. هذا القفل يعني نبدلو لها الباب ديالها ان شاء الله. وهانتوما عندها هنايا 11 جوج سوارت، وعندها هنايا دوبل ساروت، وعندها 4 ديال البريزات، وعندها واحد نقاصه فيها ساروت وبريز. والقفل ديال الباب خاص غادي نبدلوه ليه حتى هو راه شنو جديد. هانتوما وعلى ما نبدلوه ان شاء الله هذا الشيء ونوريكم ان شاء الله عرفتي البريزات. المهم هانتوما شفتوا كيفاش كانوا في الاول هما هادو، دونك غادي يتبدلوا دابا ان شاء الله، ما يبقاوش. هادشي ان شاء الله غادي نبدلو دابا ان شاء الله. وخليكم معنا ان شاء الله على ما حنا غادي نبداو دابا ان شاء الله الخدمه. حتى هذا غادي نبدلوه، ودابا غادي نبداو بالقفل، نبدلو بعدا هاد القفل هذا وان شاء الله يكون خير. واخا يلا هانتوما معنا. والبوطاجي كما قلت لكم انا تنوعدكم بلي البوطاجي ان شاء الله بلي غادي نصاوبوا ليها. انا غادي ناخذ العبار ديالو من بعد ما نديرو، وغادي نشوفوا نديرو لها فوق هنا فوق الشرجم، ولا في هاد الجهه هادي نديرو لها واحد البلاكار ان شاء الله. يلا وخليكم معنا. هانتوما كما شفتوا البوطاجي دابا نصاوبوه ان شاء الله. على ما نسالو غادي ناخذ العبار ديالو، ولكن يعني تصبروا عليا شي شويه على ما نجمع، واخا غير فلوس ديال السلعه ان شاء الله نوفر شي شويه وغادي نصاوبهم ان شاء الله. يلا ونخليكم معايا على ما نكملوا ان شاء الله التلصاق ديال هذا اللي لصقتها، نوريكم من بلاصتها ان شاء الله. هانتوما باش ما تقولوش الطريق راه ما تيعرفش يصاوب الضوء ولا شي حاجه، الطريقه تيديرهم ب10 يصاوب الضوء، تيدير الالومنيوم تيديرهم كاملين. وبالفرحه عليا والله الا خالتي ميلوده تستحق وتستاهل كل خير. وان شاء الله نتوما راه ما كاينش اللي يشد ليا التليفون، وما نخليكم باش هكا تتبعوا معايا ان شاء الله المراحل ديال باش نلصقوا كل بريز بلاصتو، نبدلوا ليها كاع هاد البريزات اللي قدام شي شويه، حنا غادي نلوحوهم ونديروا لها بريزات جدادين ان شاء الله. مرحبا على الراس والعين، الاوامر ديالكم راه فوق الراس وفوق العين. وهنا دابا وصلنا للصالون، حتى هو غادي يبدلوا ان شاء الله هاد البياسات هادو. هانتوما كما تشوفوا نحيدو معاهم بجوج ونعاودو نصاوبوها تما كساروت دوبل ساروت وعندها بريس. خليكم معنا ان شاء الله عاوتاني على ما نكملوا. هانتوما كما تلاحظوا معنا يعني ما كاينش شي مشكل اللي زعما صعيب ولا شي حاجه، فقط تحيد الخيوطه من النقاصه القديمه وتلصقوا من النقاصه الجديده. يعني ساهل، يعني المرحله يعني كلشي ساهل، كلشي قدامك، خاص غير بنادم شويه يخدم عقله وصافي، وكلشي راه مزيان. ومن بعد ان شاء الله نبين لكم البيوت كلهم ونشوفوا واش شاعلين ولا طافين نضحكوا عليا. يلا خلينا غير على ما نساليو ان شاء الله ونرافقكم عاوتاني. هذا راه وسط الدار خلاص راكم شفتوها، هذا راه وسط الدار. وان شاء الله نشوفوا نكملوا هذا عاوتاني ندخلوا للصالون ونبقى لنا بيت اخرى ان شاء الله. ودابا حنا ان شاء الله غادي نبدلو هاد الساروت وبريز، كاينه ساروت وبريز، وغادي نديرو في بلاصتها هاد الساروت وبريز.
هكا باش يجي هاد اللون هذا حتى هو زوين، وكما تشوفوا يعني حتى على الوساخ وهذا ما تيتوسخ ما والو، ديكور زوين. ونتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله حنا نبدلو هذا عاوتاني ونتلاقاو ان شاء الله. المهم هذا هو هذا البريز هذا والسالوت، غادي نديرو بلاصتو سالوت وبريز. دابا حنا لصقنا يعني لصقت السالوت ولصقت البريز، بقى لي غير دابا ان شاء الله باش ندير كل حاجه نحطهم بلاصتهم ونعاود نزيرو ونشعلو الضو نشوفو واش كاين شي نتيجه واش كيتشعل الضو بعدا ولا ما كاينش تشعل ولا ما تيشعلش الضو. يلا خليكم معنا ما نشوفو هاد الشغل هذا واش هو هذاك ولا لا. ودابا نتوما خوتنا كيما تشوفوا دابا صوبنا هنايا البريز، ها هو هذا صوبنا النقاصه هكا. وراه بصراحه والله الا جايين زوينين بزاف بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله باش تبقى القلوب ديالكم مرتاحه. حنا ما غاديش نخليو خالتي ميلوده، ويعني انا خدمت هذا الشيء غير كمعاونه، يعني لانني عارف بلي خالتي ميلوده اي ريال دابا هي راه محتاجاه وهي واقفه عليه، وحنا صافي ما قدرناش نعاونوها بالفلوس، نعاونوها بحال هذا، تنعاونها زعما بهاد الاشغال هذه، نبدل ليها النقايص هذا ماشي مشكل. هكا ان شاء الله داك الفلوس عندها ما دار بهم، لان كما شفتوا الفلوس تاع اللي تجمعوا راهم مشاو في الدار، واكيد خاصها حنا تنعاونوها بداكشي اللي قدينا ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم النقاط، وغادي نخليكم باش ترافقونا في جميع هذه الله الكوزينه، وان شاء الله باقي البيوت الاخرين. فرشنا عندنا فرشه ان شاء الله الصباح هذا. هانتوما لصقنا هاد الدريه هادي هنايا، ولصقنا هادي هنايا فيهم شي شويه ديال التماره. عرفتي والله بغيت نشارك معكم كيفاش باش لصقتهم، ولكن شي شويه معذبين، ما سي لا بروميير فوا باش انا نلصق الدريات بحال هادو، ومحنوني شي شويه. هانتوما كيما تلاحظوا معنا هذه تاع وسط الدار طالعه واعره حتى هي، وهذه تاع بيت الناس ها هي دي. المهم لصقتهم بمشقة الأنفس، ما لصقتهم ساهلين. والتلفازة هي اللي درناها على هنايا قريبة على البريز هذا. ونتمنى إن شاء الله باش أنا تعجبكم الدار، وعلى إن شاء الله كيما تفرش وتقاد، ونعاود نشاركو معكم إن شاء الله الدار بحيث تكون مفرشة ناضية. المهم هادو هما الدريات. شكرا لكم بزاف على الدعم والمسانده ديالكم في قناه طارق ابريان، وتنوعدكم باللي غادي ان شاء الله نبقى مع خالتي ميلوده، يعني انا ساكن دابا قريب لها، واي حاجه خصاتها ولا هذه راه ضروري غادي نجي ونصوبها لها على الراس والعين، ما كاين حتى شي مشكل.